ولك يا تميم بلا شربل، كيف بدنا نضوي الشجرة؟ شربل الله معه خيي شربل مشورني. انا اليوم بالبترون لحتى نضوي الشجرة، وجيت بدعوة من الوزير جبران باسيل. ما خلصت هون، خليكم معي لتشوفوا شيء كتير قوي. Ready to go، يلا. هيدي cadeau ريحه لبنان، ولو cadeau لحضرتك خان استاذ من خان الصابون طرابلس، لانه انتم كمان بتتعبوا وبتعملوا شيء حلو. Thank you، على راسي. Viva Algérie. وهلا فايتين نعطر الكنيسة مع الابونا، وبنفس الوقت بدنا نوزع حب ريحه مدينة الفيحاء طرابلس لبنتك، لانها عروس جديدة هول ثلاثة. ولو تفضلي ستنا. طب انا بدي اقدم لك cadeau قبل ما تتصوري معي كمان. الله يتقبل من خان الصابون، طول عمرك، اهلا وسهلا. وهيدي ريحة طرابلس الفيحاء لأبونا جون كحالي، واحذروا أبونا من طرابلس. تقبل الله، تقبل الله، الله يحفظكم. وصلنا على جامع البترون مع الأخ خالد اللي هو خادم الجامع، الله يبارك فيك. هيك هدول لك، وهيدي لتعطر فيها الجامع. هي بوسة على راسك. ما مزبطين. لازم تكوني عاتي خبر. عملوا هيك قصص. Done؟ مطرحك. تفضل يا حبيبي، هيك cadeau. هيدي من ريحة لبنان من خان الصابون. Merry Christmas. Welcome a million، اي وقت حبيبه قلبي، تسلمي لي. تشاو. هدي please demoiselle كمان، هيدي على اسمك، هيدي صابوني على rose لل rose، قلت له انا انك جاي من هونيك هيك. تفضلي تفضلي، هيدي ريحه لبنان. هلا بيصير تليفونك مبارك. الله هدانا وعن نبع ودانا، بس هيك. ايه كثير حلو عن جد. مزحتك على صابوني اذا ما طلعت الصورة حلوة ونفرمك يعني، بس هيك يعني. ريحه لبنان خان الصابون، على طول هو بيقدم لنا هديه سانتا كلوز. اليوم انا بدي اعطيك cadeau، تفضل. ايه ايه خان الصابون. المهندس جبران باسيل. هيك بتكونوا عشتوا معنا انا وشربل وتميم جو البترون اللي بيعقد. اذا عجبكم ما تنسوا تتابعوني.